الله عليكم. أمامكم تشكيلة المنتخب الوطني الجزائري اليوم ضد المنتخب الصومالي. الحاجة الوحيدة اللي تغيرت أن اليوم دخل رفيق بالغالي كلاعب أساسي، هذه الحاجة الوحيدة اللي تغيرت. أما حارس المرمى مازال قندوز، وأيضا دخل بونجاح ورياض محرز، بينما عمورة تقريبا بقية اللاعبين نفسهم بن سبعيني. وكما راكم تشاهدوا يعني في هذه الصورة اللي راهي هنا، هذه التشكيلة الأساسية. على كل حال مازالت نصف ساعة إن شاء الله على المقابلة. نتمنى كل توفيق للمنتخب الوطني الجزائري، نتمنى أن نشوفوا الوجوه الجديدة إن شاء الله، هذه إن شاء الله خاصة اللاعبين الصغار منهم قبال وغيرهم، نشوفوهم إن شاء الله في بداية الشوط. راني نقول في بداية الشوط الثاني. يرحم والديك يا بيتكوفيتش، ما طلعنا السكر كما طلعونا بالماضي. سلام. كامل اليوم نقولوا 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، ونفرحوا ان شاء الله ونروحوا الى المونديال. يلا ان شاء الله الى المونديال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونشرة لل live نتكلموا على هذه المباراة وعلى اختيارات بيتكوفيتش. سلام.